ازيكم يا بنات؟ عاملين ايه؟ اهلا بكم في فيديو جديد. تعالوا نتعلم مع بعض ازاي نعمل الحلزونه دي. الحلزونه ديت انا عملتها مكن شراشيب الكوفيه، او احطها في توكه، او احطها في بندانه، او ازين بيها ايس كاب او طواق البنات الصغننه بالشكل دوت. تعالوا نشوف هنعملها ازاي ونشوف إيه الادوات المستخدمه. الادوات المستخدمه ان انا هجيب ابره مقاس 3. طبعا مش لازم الابره تلتزم بيها او الخيط، دلوقتي انت ممكن تعمليها باي خيط وباي مقاس. وتعالى نشوف هنعملها ازاي. اول حاجه احنا معانا الخيط، وهنبدا نعمل عقده البدايه بالشكل ده. وهنعمل عدد سلاسل حسب الطول اللي احنا عايزينه. هنبدا نشتغل كده اي عدد من السلاسل بالشكل ده. زي ما انا عايزه هبدا اخد السلاسل حسب طول الحلزونه اللي انا عايزاها. هخلص السلاسل دي واجيلكوا تاني. انا عملت وليكن مقاس السلاسل قد كده. طبعا انت ممكن تعملي باي حجم انت عايزاه بالشكل دوت. وتعالوا نشوف هنشتغلها ازاي. اول حاجه هسيب اول سلسله وتاني سلسله واخش في تالت سلسله، هعمل عمود بلفه. هنعمل عمود بلفه ازاي؟ اول حاجه نلف الخيط وننزل في تالت سلسله ونسحب الخيط ونطلع وناخد لفه خيط ونطلع من حلقتين، ولفه خيط ونطلع من حلقتين. كده اصبح عندنا عمود بلفه. هنسحب الخيط وننزل تاني في نفس المكان ونعمل عمود بلفه تاني بالشكل ده. ناخد لفة خيط وننزل في نفس المكان وناخد لفة خيط ونطلع ناخد حلقتين في حلقتين. كده أصبح عندي في نفس المكان 3 عواميد بلفة. هلف لفة واخد في السلسلة اللي بعد كده 3 عمود بلفة تاني. ادي اول واحد، ادي تاني واحد، ادي تالت عمود بالشكل ده. الف الخيط واعمل في السلسلة اللي بعدها 3 عواميد بلفة. ادي اول واحد، تاني عمود، تالت عمود. نعملها تاني، هناخد لفة خيط وفي السلسلة اللي بعدها هنعمل 3 عمود بلفة. ادي اول عمود بلفة، في نفس المكان تاني عمود، في نفس المكان تالت عمود. هتبدأ تلف معانا اهي، هتبدأ تلف معانا. كل ما نشتغل تبدأ تلف تاني. تاني السلسلة اللي بعدها هنعمل فيها 3 عواميد بلفة. ادي اول عمود، تاني عمود، تالت عمود. هبدأ اعمل في كل سلسلة من دول، في كل سلسلة هتقابلني هعمل فيها 3 عمود بلفة. نخلصها واجيلكوا تاني. دلوقتي بعد ما عملنا في كل سلسلة 3 عمود بلفة، دلوقتي هتطلع كده بالشكل ده. اول ما نشوف الشكل ده طبعا ما نخافش خالص، هنشوف مع بعض هنعملها ازاي. اول حاجة التانية اللي من تحت دي كده هنبدأ نلف فيها كده. بص الشكل بتاعها. نفضل نعدل العمود كده اهو ونلف فيها.
نلف كده اهوت. بص الشكل عندنا اصبح متكون ازاي. دي بنزين بيها اي مشغولات يدويه، طاقية، كوفية، بندانة، ايس كاب اهي. نلف فيها تاني كده اهي بالشكل ده. كده خلصت معانا، ولو عجبكم الفيديو دوسوا لايك واشتركوا في القناة واستنوا في الفيديوهات اللي جايه.